تشكموا
ما لقيتنا لقيتاي راجل غورو مسعم بتخسيانهم يا زيان يا فرقي تبهلا الشيء لم بيتي برنش لقبري ميتي برنش وانا قبري ألوون مسعم بتخسيان يا بيتي يستوحى دواء أو زيان يا فرقي لقوتنا يبلالنا يبلالهم يسوي سقام غينا أما كذاهم أطهر يبلالنا يبلالهم يسوي سقام غينا أما كذاهم አቤት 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 አቤት
Abre,